احنا النهاردة في شارع المعز عشان اكلمكم على المكان اللي احنا فيه ده. المكان ده دايما يعني اغلبنا بنيجي نتصور فيه، اغلب الناس العامة مش المتخصصين لان المتخصصين عارفين طبعا، ولكن اغلبنا بنتصور فيه. المكان ده عايز اقول لكم هو ده مكان ما بين القصرين. تعالوا نعرف ايه القصة وايه الحكاية. طبعا كلنا شفنا فيلم بين القصرين او البعض، وعارفين الرواية الجميلة بتاعت الأديب نجيب محفوظ وهكذا، ولكن تعالوا نعرف بقى الأصل المكان ده من الناحية التاريخية بقى البحتة بقى، ونفهم ونشوف الأحداث كانت بتحصل ايه في المكان ده. أول حاجة هو اتسمى بين القصرين نسبة لوجود قصرين في عصر الخلافة الفاطمية. على ايد اليمين اللي هو ده كان المنطقة دي كان فيها القصر الشرقي الكبير، وده كان للخليفة المعز لدين الله الفاطمي. عشان كده عشان هو ناحية شرق مدينة القاهرة فتسمى باسم القصر الشرقي الكبير. وعلى ايدي الشمال الناحية دي كان القصر الغربي الصغير، وده كان للخليفة العزيز بالله ابن الخليفة المعز لدين الله الفاطمي. واتسمى الغرب الصغير ليه؟ لانه كان بيقع ناحية الغرب من مدينة القاهرة. تمام. والطريق ما بينهم اتعرف بين القصرين. يبقى عرفتوا ببساطة ليه بين القصرين، يبقى اتعرف ما بين القصرين. طيب، قبل ما اتكلم على احداث المكان ويعني كان بيحصل ايه وحاجات كتير، تعالوا القصرين دول كان او القصر نفسه كان وصفه ازاي. يعني طبعا احنا عرفناه من كتابات الايه المؤرخين. يعني كان القصرين يقول لك ان كان القصر الشرقي الكبير ده كان فيه 9 ابواب، وكل باب كان ليه تسمية نسبة للمناسبة بتاعته او الغرض بتاعه. وكان ارض القصر متغطية بالفسيفساء، الزخرفة دي اسمها الفسيفساء. وكانت السقف بتاع القصر كان معمول من الذهب، كان السقف القصر من الذهب. وكان الفناء بتاع القصر، الفناء اللي هي الساحة بالبلد بتاعنا يعني، كانت فيها النافورة اللي بتلطف من درجة حرارة الجو، منظر جمالي. وكان فيه مش بس كده، ده كان فيه حديقة مختلفة للطيور والحيوانات. وكانت الستائر للقصر كانت معمولة من الحرير. طب واحد يسألني يا كريم يقول لي طب فين كل الكلام ده؟ اقول لك خلاص بقى اختفى. طب ليه؟ لان في نهاية الدولة الفاطمية بقى ودخول العصر الايوبي، الامراء بتوع العصر الايوبي قعدوا فين؟ قعدوا في القصور الفاطمية. في الملامح بتاعت القصر اتغيرت خالص واختفت خالص خالص، لدرجة ان الصالح نجم الدين ايوب اللي هو يعتبر من سلاطين الدولة الايوبية عمل ليه حاجة اسمها المدارس الصالحية في المنطقة دي بالظبط، في الحتة دي. وشجرة در نفسها عملت مدفن لجوزها اللي هو الصالح نجم الدين ايوب اللي انا واقف فيه ده دلوقتي. وده لو ليه فرصة يبقى ممكن نعمل عليه فيديو ونتكلم عنه بشكل تفصيلي. عشان كده الملامح بتاعت الايه المكان اختفت بشكل واضح وبشكل صريح جدا. طب الاحداث كانت بيحصل فيها ايه؟ هو بين القصرين، لكن المكان ده اتعرف على فكرة بكذا تسمية تانية. لكن عايز اقول لكم كان من ضمن الاحداث قبل ما اقول لكم التسمية للمنطقة، يعني كان بمناسبة قدوم الشهر المبارك شهر رمضان. كان الاحتفال بالشهر الكريم، كان الخليفة الفاطمي يعمل ايه؟ ابتهاجا بالشهر الكريم او بقدوم الشهر الكريم كان يخرج من باب الذهب. يعني الحتة دي المفروض باب الذهب كان في المنطقة في النقطة دي بالظبط. تمام. وكان بعد كده لما بيخرج من باب الدهب كان بيمشي طبعا بيخرج لشارع المعز، بيخرج منه من باب الفتوح. بعد كده بيعود بيرجع تاني من باب النصر، بعد كده بيرجع لباب الدهب. وكان هو ماشي في الطريق بيوزع بقى الصدقات على ايه؟ على الفقراء. ده من ضمن الحاجات. كان برضو المكان ده كان احتفال كان بيحصل فيه المواكب الدينية، الاحتفالات بشكل كبير جدا، المواكب العسكرية. وكان المكان ده كان مسرح، يعني كان المكان ده بصفة عامة كان مسرح، زي مسرح كده بيتعمل فيه قصص وحاجات جميلة. تمام. مش بس كده، ده زي ما نقول كده المكان ده يعتبر في العصر الأيوبي شاهد فيه جنازة من الجنازات الكبيرة جدا، وهي جنازة الصالح نجم الدين أيوب اللي هو زي ما قلنا اللي هو مدفون هنا، وهو يعتبر الأب الروحي للمماليك. وده ليه قصة طبعا كبيرة، فتعملت له جنازة كبيرة في المنطقة دي بالذات. فالمكان مرت عليه أحداث كتير جدا. طيب، آه ببساطة المنطقة زي ما قلت لكم دي احنا عارفينه بين القصرين لان احنا خلاص زي ما احنا قلنا. لكن دلوقتي طبعا هو دلوقتي في مكانه ايه؟ طبعا هو كان ممتد، مش الجزء ده يعني، كان ممتد اكتر من كده. احنا هنا عندنا قبة الصالح نجم الدين ايوب ده في ناحية القصر الشرقي الكبير كجزء منه،
زي ما انا اتكلمت. وهنا عندنا مجموعة قلاوون. السلطان قلاوون ده من ناحية الجزء بتاع القصر الغربي الصغير، وده طبعا مجموعة السلطان قلاوون من عصر دولة الايه المماليك. طيب اتعرف المكان ده يعني في العصر الايوبي، المكان نفسه بقى الطريق نفسه بقى سوق، واتعرف بعد كده باسم سوق الصاغة. الصاغة عشان كان بيبيع طبعا الصاغة وكده المجوهرات والكلام ده. واتعرف بعد المكان برضو بسوق القفاصين. القفص جاي من كلمة القفص. والقفص ليه؟ لأن كان في ناس بيقعدوا ناحية القبة اللي هي دي، أمام شبابيك القبة اللي هي دي بالظبط، كانوا يحطوا زي قفص كده متشبك بالحديد، يعني متشبك مع بعضه تمام. بيقعدوا على كرسي وحاطين فيه ايه خواتم، فصوص، الفصوص بتاعت الخواتم، يعني انواع الزين المختلفة وكده. فالمكان ده يعني بعد كده اصبح سوق. والمكان ده على فكرة كان مكان، عايزة اقول لكم كان مكان مزدحم جدا، يعني لدرجة ان الرحالة او الناس اللي بتيجي يقول لك انا المكان ده لما بشوفه مزدحم كان واحد بيفتكر ان ده جنازة مش مجرد سوق، لكن استغرب بعد كده وعارف اهمية المكان بعد كده. ده كان موضوع حلقتنا النهاردة. حبيت بس اعرفكم ان المنطقة اللي احنا بنفضل نتصور فيها كتير ونقعد نتصور، والناس ساعات بتقعد عند قبة الصالح وتغني والكلام ده، حبيت اقول لكم ان المكان ده اللي انتوا فيه ده هو ده ما بين القصرين. اشوفكم على خير في حلقة جديدة بموضوع جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.